هربت هربت. وين راحت؟ هربت، خلينا نلحقها. هربت هربت. راح اكشف عن وجهها. وين راحت؟ راح اكشف عن وجهها. لقد وقعنا في الفخ يا اخوان. ايمن تيوبر انخطف من ماشا السوداء والشريرة يا اخوان. انا جبت رقمة زي ما انتم شايفين، هاي ماشا الخضراء والسوداء كمان. المهم هلا انا جبت رقمة من ال dark web، من الموقع المحظور، لحتى شو؟ اجرب انه انقذ ايمن منها، لانه ايمن تيوبر خطفتها ماشا الشريرة والدب الشرير. وشو علينا نفعل؟ لازم نتصل دغري عليها. شو رايك؟ يلا اتصل اتصل. شو رايك ماشا؟ اتصل، لانه نحن يلا بنحتاج رح اتصل. ايمن. سامعك دقة، دقة شريرة. كثير، لانه هي شريرة فلازم تكون دقة شريرة. دقة شريرة، معقول ترد؟ يا اخوان شوفوا عم برن. شوفوا يا اخوان عم برن. الو الو. لك صوت غريب. مين انت وليه عم تتصل علي؟ ليك صوتك شرير وغريب. انت شو دخلك؟ ماشا الشريرة. ماشا الشريرة. ماشا السوداء والشريرة، هاي الموجودة بحياتنا الواقعية اليوم. رح اكشف عن وجهها. عرفتك انت بودي. شو؟ انا خطفت ايمن يا بودي. انت متأكدة معك ايمن يعني؟ طبعا انا خطفته، ما رح ترجعه ابدا. طب سمعيني صوته. بودي يا بودي انقذني. ايمن تيوبر سمع صوته؟ ايمن. ايمن ايمن سمعنا؟ سامعك يا بودي، سامعك. زي اللي كأنه عم بعذبوه او شيء. ايه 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 ماشا سمعتك كمان، صح يا ماشا؟ سمعيته سمعيته. يا الله، اسمع يا ماشا، يا ماشا يا شريرة. شو بدك؟ يا اخوان هاي ماشا السوداء الشريرة. اسمعي، بدي احاول انه احرر ايمن، ومعي احمد الحاج، ومعي ماشا الخيرية كمان. انتو ما فيكوا تعملوا اي شيء وانا ما خايفة. مش خايفة مننا؟ طب انت ليه خطفتيه لايمن؟ ليه خطفتيه؟ شو بدك منه ايمن؟ شو عمل لك؟ ما عمل لك شيء ايمن. انتو ما تخافوا، ايمن معي بالحفظ والصون. ايمن بالحفظ والصون؟ لا حبيبتي، ايمن تيوبر بده يرجع لإلنا لانه نحن اقوياء. يا اخوان حطوا لايكات كثير عشان ما يصير له شيء ايمن. يا اخوان حطوا like واشتراك وعشان نقدر نتغلب على ماشا وبودي الشرير. ايوه ماشا الشريرة وبودي الشرير. صح. انت يا ماشا ما تحكي احسن ما انتقم منك. اوعك انك تهددي ماشا الخيرية معنا، انا بودي الخيري هون واحمد الحاج معنا كمان، ما تهددينا. نحن ابطال. انتو ما فيكوا تعملوا معي اي شيء، انا اقوى منكم. احمد شو لازم نعمل؟ بس خلينا نعرف اول شيء، نحاول، حاول اعرف هي وين مكانها. يلا حاول حاول. يلا رح اعرف. اسمعي خلص ننقذها. اسمعي بدي اقول لك شغله، وين مكانك انت من الاخير؟ ما رح خبرك يا بودي. ما رح تقولي لي؟ قولي لنا حتى نجيب لك العسل اللي طلبتيه. ايه العسل اللي طلبتيه. انا ما طلبت اي عسل. لا بودي الشرير ولا الدب الشرير. الدب الشرير بيحب العسل كتير. اذا لصديقي الدب انا موافقة. حبت القصة. اسمع، يعني وين المكان بالضبط وين؟ انت لازم تروح على الغابة المسلوقة. الغابة المسلوقة؟ شو المسلوقة هاي؟ شو مسلوقة؟ أول مرة بسمع غابة مسلوقة. مسلوقة شو يعني مسلوقة؟ بلكي فيها كل الأشياء بسلقوها بالسلق، يعني ما بشوها. ما في بركي شوي. لأنه بس لما أنا بس ما لأنه مثلا بضل سودا إنه زي كأنه إنه بسلقوها وبتنحرق. أبصر. المهم هلا إيه؟ بدك تروح يا بودي؟ طيب نحن جايين على الغابة المسلوقة اللي بأعلى الجبل. طب كيف بدنا نوصل للغابة المسلوقة؟ حاول أعرف وين الغابة المسلوقة هاي، وين؟ طيب هلا بسألها وين. طيب هي هاي الغابة المسلوقة؟ رح أبعت لك خريطة على التليفون. هلا تبعتي لي خريطة على التليفون؟ ايه هلا ببعتها. طيب okay، هي انا جايينك، بس اسمعي please please ما تعملي شيء لايمن تيوبر، هي انا جايين. ما تأذي، ما تأذي، حرام. ايمن طيب، ايمن طيب القلب. نحن بنعطيك عسل وانت بتعطينا ايمن. طيب انا رح اجي لعندكم. خلص انت جاي لعنا هلا؟ جاي لعنا؟ معناها هي، معناها هي انا صرت حدكو يا بودي. انت حدنا؟ يا الله، هيا هيا هيا، روح نكشف عن وجهها بسرعة. يا الله يا أحمد ويا ماشا، شو؟ يا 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 الله، ماشا الشريرة يا اخوان، شوفوا ماشا الشريرة يا اخوان. ارمي عليها هاي. يلا لحظة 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 لحظة، يلا ارمي ارمي عليها، اشوف ارمي، ايوه ارمي. انت رميتك غلط يا اخوان، شايفينها؟ هات لشوف لارجيكم. شوفوا شوفوا يا اخوان، بدي اكشف عن وجهها هلا. اسمعوا، جاهزين؟ رح نكشف عن وجهها. ماشا، يلا، يلا. جاهزين بس نكشف عن شوي. وجهها؟ هاي ماشا الشريرة، هاي ماشا الشريرة، شايفينها؟ يلا، يلا. اسمعوا، رح اكشف عن وجهها وما رح تفرق معي اي حدا. okay، يا الله، اجت البسة الشريرة حتى تساعدها. شايفين القطة؟ تعال شوف القطة، القطة الشريرة وين راحت؟ يا الله، مساعدينا اجوا. وين وين مساعدينا اجوا؟ يا الله، شايفين القطة؟ ابعدي من هون، ابعد عم بحكي معك. يا اخوان، رح اكشف عن وجهها لهي البنت. اسمع، رح اكشف عن وجهها. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. يا الله، هربت هربت. وين راحت؟ هربت، خلينا نلحقها. اسمع، الحق شوي شوي شوي، الحق. يا الله، وين راحت؟ خلينا نضربها مرة ثانية بهاي الكرة الشوكية بلكي. يا اخوان، رح نكشف عن وجهها. هاي هي. وين ايمن تيوبر؟ أيمن ما راح تلاقوه أبدا. سامع شو قالت؟ يا الله، سامع شو عم تحكي؟ خد ارميها. ارميها انا، ما راح تفرق مع اي حدا. زيح هيك، زيح هيك. مصيبة. انتبهي. مصيبة يا بودي. واحد، اثنين، ثلاثة. انت بتعرف ايش ترمي يا ما بعرف ارمي. المهم خلينا نطلع نكشف عن وجهها، نكشف عن وجهها، نكشف عن وجهها. شوي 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 شوي. ماشي، خليكي معي، خليكي انت معي. يا اخوان، يا اخوان، الوضع كثير بخوف، الوضع كثير بخوف. وشوفوا، راح اكشف عن وجهها لحتى شو؟ لحتى انقذ ايمن تيوبر منها. ايمن تيوبر ما تخاف يا اخوان، حطوا لايكات كثير، حطوا لايكات كثير عشان اكشف عن وجهها، حطوا لايكات كثير. يلا يلا، واحد، خلينا انا اول واحد اروح لعندها. راح اروح لعندها. يلا، وين راحت؟ هربت هربت هربت. يا الله، لوين راحت؟ تعال تعال تعالي تعالي، هاتي ايدك، هاتي ايدك، هاتي ايدك، هاتي ايدك، اطلعي. المكان كثير خطير. عالي. هات ايدك. ياك، وين عم تهرب مننا كل شوي؟ معقولة عم تستدرجنا يا احمد الحاج؟ ما شوف شوف كل غابة سودا. معقولة معقولة نلاقي هون الدب الشرير كمان ناطرنا يعمل لنا فخ؟ بس انا حاسه رح تعملنا فخ، لانه في شباك كتير شوك، وانا بخاف من الشباك كتير، وهي بتعرف انه انا بخاف من الشباك كتير. ماشا الشريرة. اخوان شوفوا احنا بالغابة، شايفين؟ شوفوا السمك. رح اكشف عن وجهها خلص، رح نكشف عن وجهها لهي الشريرة وما رح تفرق معي اي حدا. خلص احمد. ماشا. ماشا، لك قربي، وين رايحة؟ هلا بتأذيكي. تعالي هون، تعالي. عم بتخليك تروحي تقربي عليها. انا راح اروح، خليك معي. يلا. خليك معي يا احمد، رح نكشف عن وجهها. يا اخوان كثير شريرة هاي. يلا رح اكشف عن وجهها. واحد، اثنين، ثلاثة، يلا. وين راحت؟ أخ. يا الله وقعت، والله العظيم وقعت، اقسم بعزة الله وقعت. شوف شو عم والله يتم. وقعت. شو صار فيك انت؟ هات لشوف. صوبت. خلص رح نكشف عن وجهها. هي قربت لهون. شوفوا نحن بالغابة، شوفوا نحن بالغابة، وهاي هي ماشا الشريرة كل شوي عم تهرب مننا. نحن لازم نكشف عن وجهها يا أحمد الحاج. بس هون مكان خطير كثير، أنا كله أشواك، كيف بدنا نمشي؟ أنا مش عارف. شوف هاي الشوك السوداء، شوف كيف عاملة. هذا شوف، هذا يمكن فخ حطيته ماشا الشريرة، هاي يمكن فخ حطيته ماشا الشريرة. يا الله أحمد، أحمد شو لازم نعمل؟ انتبهي يا ماشا، انتبهي انتبهي ما تقربي على الشوك. شوفوا كيف ماشا خايفة. ماشا انتبهي، ما تخافي. على الشوك. المتابعين عم بيحطوا like، حطوا like. المتابعين رح نكشف عن وجهها، رح نكشف عن وجهها، خلص رح نكشف عن وجهها. اوه شو هاي؟ في طاقة عم تبعدني عنها، في طاقة عم تبعدني عنها. شوف شوف انا هاي كلها. طب ليه واقفة هون هي بين الشوك؟ معقولة بدها توقعنا بالفخ؟ ما راح خاف. اسمع، اكتبوا بالتعليقات الله يحميك يا ايمن، والله يحميك يا بودي، والله يحميك يا ماشا الحقيقية الخيرية، الله يحميكم. okay خلص احمد لازم اكشف عن وجهها، انا رح اكشف عن وجهها. ما تنتبه، ما بأثر. ليك ليك. شو هذا؟ غزتني. المهم خلص. يا الله رح اكشف عن وجهها. خليك معي انت، يلا خليك معي. انا لا، خلينا عشان ماشا، عشان ما تتعرض لخطر. طيب رح اكشف عن وجهها، رح اكشف عن وجهها. واحد، اثنين، ثلاثة. شو ها؟ ماشا تانية شريرة؟ لقد وقعنا في الفخ، لقد وقعنا في الفخ.